السلام عليكم اخوتي، اليوم وجدت معكم هاد ال flan. الصراحة غير بواحد ثلاثة المكونات طلع ناضي غزال، ما كنتش متوقع يطلع فحال هيدا، ابسط منه ما كاين صراحة. شوف كيفاش طلع خاطر تبارك الله. شوف، خليكم مع الفيديو. ايوا هنا خوتي جبنا ثلاثة flan د التشينوس، يطرو د الحليب، كيكة د ماريا. ايوا جينا واحد مول عندي هيدا وصافي غادي باني عندي واحد مقيلو فيه كنعدل flan، صراحة باقي ما شريتي شي moule. ايوا عملنا السكر يذوب باش كيرجع كراميل، جبنا شوية ديال كتحرك ديك البركة مع بعضياتها مزيان، حطو الدبال باش ملي كيتخوي الماء كيتجتج. صافي جبنا Moulinex، عملنا 3 المغرفات السكر نتوما كتشوفو. عملنا 3 العلبات د flan، 3 بيهم. صافي من ديك الساعة مريم عملتوش كامل، عملت غير النص ديالها، خليت تقريبا واحد 10 حبات تما ما عملتهمش، المهم النص كبير عملت. صافي هنا كنخلط الساعة كنطحنو هادشي هذا مزيان مع بعضياتو. صافي الساعة كتزيد الحليب وكطحن داكشي كامل مع بعضياتو باش كيتخلط مزيان، كتطحن حتى ديك الكيكس. ايوا ديك الساعة كنخويوه فوق الكاسويلة وكنعملوه يلا. خليكم معايا. صافي هنا طحنا خوينا في كاسرولة اللي غنغليوه فيها. صافي كاين كراميل يجمد قصاح. صافي هنا عملتو فوق البوطة، كتبقى تحرك باش ديك الكيكس ما كيعاودش ينقع باش ما يقصحش. صافي كتخلط كما كتلاحظ، ملي كتحس به بدا كيتقال. صافي ملي كيتقال شوية كترجع خاسر. صافي كطفي عليها البوطه وكتخويها فوق الكراميل اللي وجدت. صافي هنا خويتو فوق الكراميل اللي كان عندي واجد، كتخويت البركة اللي كاينه، جا داكشي حساب صراحة. صافي كتخوي كلشي وكتخليه يبرد شوية. ملي كيبرد شوية كتعملو في النيبيره، اما عملو نتاحيت وخليه واحد 4 ساعات، كنتي ما محتاج فيه عملو واحد ساعة فريكو بحال اللي عملتي انا. صافي هنا زوقتو غير بديك اللوز effilé وواحد بنانه وواحد كيكة الشوكولاطه. هذه هي النتيجة اخوتي. السلام عليكم، تهلاو.